غنبنيو عليه. تري بيان. الانتروداكسيون اللي نحطوها هاد لا بين دو مور اش نقولو؟ الوغ المنهجيه. Dans un jour, dans notre société, nombreux sont les personnes qui pensent, en gros, maintenant le nom du sujet, il y a la peine de mort. Alors que d'autres jugent le contre, c'est pour cela laquelle de deux opinions d'autant de défendre. Et aussi deux points de vue semblent plus raisonnables. C'est-à-dire en arabe. Maintenant, dans nos jours, في أيامنا, في هذا المجتمع أو في مجتمعنا, sont les personnes يعني كي بونس، يعني عندنا بزاف د الاشخاص كيفكروا لنا في هاد لا بين دو مور، يعني في هاد لا بين دو مور هو الاكزومبل اللي حطينا. الوغ كو دوطخ جوج لو كونتر، سيتادير كاين شي وحدين تاني يعني تيحكموا لنا بان ضد هاد لا بين دو مور، ضد هاد العقوبه الاعدام. اي سي بور سولا، ولذلك لاكيل دي دوز اوبينيون، يعني هاد الجوج الاراء المختلفين، يعني هذاك بور، هذاك راه مع لا بين دو مور، والاخر مع كونتر لا بين دو مور، دوطون دو ديفوندر، يعني نشوفوا كيفاش غادي ندافعوا على هاد دي دوز اوبينيون، على جوج اراء. اي اوسي وايضا دي دو بوين دو في، ولا هاد الجوج يعني الاراء الشخصيين سومبل بلي ريزونابل، وهاد الاراء الشخصيين اللي قال لك بور و كونتر راهم يعني يبداو يعني اكثر raisonnable, أكثر عقلانية. Très bien, هذه introduction هي simple. Très bien. On va passer maintenant au développement. Alors, développement باش غنبداو. Les personnes qui disent que, les personnes اللي تقولنا que le nom du sujet, مثلا la peine de mort, a un sentiment de leur thèse. كيعبروا على الأحاسيس ديالهم والتعبير ديالهم de leur thèse par beaucoup d'arguments. هادو اللي مع يعني هاد لو سوجي. تيعبروا على هذا السوجي مع عده دلائل. اولا كنديروا دابور لو بروميير ارغيمون. الوغ دابور لو بروميير ارغيمون، كنقولوا ارغيمون الثاني نقولوا ensuite deuxième argument et enfin troisième argument. كنقولوا trois les arguments على هذا اللي مع هذا لو سوجي. et enfin كنقولوا cependant d'autres personnes s'y opposent ou bien s'y opposent. ومع ذلك هذوك الاشخاص اللي تيعارضوا لنا الاول اللي مع لا بين دو مور اون سو ديفوند بار دوطخ بور او، يعني غنحاولوا نعارضوا وغادي يعطينا حتى هو دلائل على المعارضه ديالو. يعني نقولوا ارغيمون الاول يعني بور او ارغيمون الاول دو بلو ارغيمون الثاني اي سون اوبليي وبدون نسيان ارغيمون الثالث. فوالا هكذا ديفلوبمون كيفاش كنكتبوها. تري بيان، يعني شوفوا معايا المنهجيه كيفاش كنكتبوها. الاول في الانتروداكسيون حفظوا ليا الانتروداكسيون كيفاش كتبوها، والثاني ديفلوبمون حفظوها حتى هي كيفاش كنكتبوها. اون فا باسي ميتون نشوفوا يعني كونكلوزيون. كونكلوزيون كنعطيو لو بوين دو في ديالي الشخصي. جو كونكلور افيك مون بوين دو في، يعني غنتهي مع راي شخصي كو سو سوجي لهذا الموضوع de le nom du sujet, que ce sujet de la peine de mort, de le nom du sujet par exemple la peine de mort, de la peine de mort, je suis tout à fait واش انت avec واش انت معها ولا contre. يعني tout à fait يعني بكل بساطة avec مثلا la peine de mort ou bien contre la peine de mort. فوالا هذه هي كتابة يعني أي سوجي يعني تحط لكم يعني في الريجونال او بيان كونترول. واتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش كتبوا هاد فوريسو اكريت، وما تنسوش لاخوكم بحال ابوني. وعندكم يعني شي مشكل قولوا لي في الكومونتير، وما تنسونيش بالدعاء ديالكم. وشكرا.